دائما تابعوا محلات ولا اطيب. شي نهار طالع بيكم مثلا تطبخوا محتارين هيك بتاخذوا فكرة كثير حلوة. يعني شو بدكم على الحكي، احلى شيء الاكل. نحن دائما معكم، دائما حد. ولا اطيب من الاثنين للسبت 1:45 بعد الظهر على الجديد.